شيخ الوائل يقول من كنت شاب يوم من بعد بالعراق ما مهاجر، يقول يوم من الايام رايح ازور الحسين سلام الله عليه، ما ادري هسه فترة الستينات هيجي سبعينات، يقول الدنيا الظهر طبيت للامام الحسين سلام الله عليه، زوار قلة، وجيت الدنيا حارة، وذاك اليوم ماكو مثل هسه يعني سبالت وتبريد وكذا. يقول فقاعد جوه بالضريح يم الضريح، واجا واحد قروي رجال كبير معقل ومبين تعبان، اباوع على دشداشته من جوا طين وتراب، وهو مبين ابن قرية من الجنوب هيجي والتعبان. واجا يمشي قعد، وصل للحسين قعد، مدد رجليه على جهة الرأس الشريف. يقول أنا قاعد قلت هذا ايش جاي يسوي؟ شنو هالخربطة؟ شلون يخلي رجليه على جهة الراس؟ والله لا أقوم أأدبه وأعلمه إنه هذا التصرف غلط. يقول أنا انفعلت، قمت أرد أحكي وياه، وصلت لقيته هيجي مدد وماد رجليه على الإمام ويسولف. يقول له شوف أبا عبد الله، أنا صار لي 6 أيام جايك مشي، وهذا مو موسم زيارة ولا موسم مشي، وجاي وحدي، طالع من منطقة الكذائية، لما طبيت كربلة رجلي تفطرت، ظهري تعب، دشداشتي توسخت، وهذا حالي قدامك. أرد نشدك أنت الحسين، أنا أرد نشدك، أنا شو مضيع بكربل؟ بس انتبه، شوف أنا شو مضيع بكربل؟ عايف حلالي وطلياني وخرفاني وأبقاري وقريتي وعيالي وناسي وبيتي، وما أدري ايش صار ما صار. أنا صار لي 6 أيام أمشي، طبيت كربلة، لا عندي معزب، لا أعرف لي موكب، لا أعرف لي ناس، زوار ماكو، صار لي 6 أيام. أنا أرد أسألك أنا شو مضيع؟ باوع يا أبا عبد الله، أنا مضيعك ولقيتك، خاف أضيعك بالقبر مو أتيهك، القاني أبا عبد الله. شوف هاي لغة الحب، خاف أضيعك بالقيامة. أنا ما أعرف، يقولون الناس يوم القيامة كلهم ينحشرون وملايين البشر، زين أنا وين ألقاك؟ أنت هم عندك ناسك وعندك معارفك لا تضيعني أبا عبد الله، لا تضيعني أبا عبد الله، إذا تضيعني أنا وين أضيع؟ أنا بالدنيا ضايع، هذا يسقطك، ذاك يحاربك، هذا يكفرك، هذا يفسقك، هذا يحكي عليك، هذا يتهمك، أنا بالدنيا مالي ناس، ما عندي غيرك بالدنيا وبالبرزخ بالقيامة، ما عندي غيرك أبا عبد الله. الإنسان إذا باح هيك شوي الله، باح هيك شوي الحسين، حسين أبو السجاد ما يرضى بهضمنا، وبوجود النار ما تشوى عظمنا، بيعها بيضة سلمها تراب يرجع لك إياها ذهب، سلم حالك لأهل البيت صح، لا تدور باسمهم اسم وعنوان وهوسة وشو، لا، قل لهم آل محمد، ما عندي غير روح، ما عندي غير قلب، ما لي سوى روحي، وباذل نفسه في حب من يهواه ليس بمسرف، فلئن رضيت بها فقد أسعفتني، يا خيبة المسعى إذا لم تسعفي. وحتى إذا هاي الروح مخربطة اشتريها وصلحها، اشتريها وصلحها على ذوقك. انت مو اشتريت الحر وصلحته، وهب نصراني وجبته للدرب، جيبني لدربك أبا عبد الله، وصلني لله أبا عبد الله. الما يوصل لله عن طريقك اش يلقى، اش يندل؟ إذا هاي الدنيا ها قدها وهوسة، البرزخ شلون، القيامة شلون؟ احنا ما عندنا غيركم آل محمد.